أيها السادة، عزاؤنا في التعليم واحد. لا أقولها حبا في قولها، ولكن تصريحاتهم أصبحت فاضحة. تصريحاتهم العفوية أصبحت تزيل مكياج الأوراق ومكياج البرامج. أتساءل وإياكم باستغراب، هل هناك فعلا شيئا اسمه مشروع مدارس الريادة أم هو اسم وفقط؟ أنطلق من مداخلة وزير التعليم حينما صرح وقال بأن 80% من ميزانية المشروع تذهب لأجور الأساتذة. أتساءل وإياكم باستغراب، من يؤدي أجور الأساتذة؟ على ما أظن وكما تعلمون جميعا، وهو البديهي وهو المرسم إذا كانوا موظفين، وهو ما نضل عليه لسنوات طوال، وهو ما قالوا لنا بأنه تحقق، بأن هذه الأجور تؤدى من الخزينة العامة كباقي الموظفين، أي أن هذه الأجور ستؤدى ببرنامج أو بدون برنامج. ويأتي السؤال هنا، هل المعطى أعطي فقط لتضخيم الميزانية حتى تدخل الأجور كذلك فيما سموه ببرنامج؟ أيها السادة، إنه توهان منظومة. أيها السادة، إنه فقدان لبوصلة. أيها السادة، إنه عدم تجانس بين الفاعلين، بين نقابة تنام حتى اللحظات الأخيرة حتى يستنفذ المشروع، حتى يظهر بأن هناك استحالة لاستكمال المشروع وتطبيقه وتعميمه، لا سواء من حيث الميزانية التي ظهر حاليا بأنه لا توجد هناك ميزانية، لا سواء من حيث أنه ليس لهم على ما يبدو أناس لهم تجربة ولهم استشراف ولهم توقعات مستقبلية وسيناريوهات، أي أنهم يخرجون في مرحلة الانطلاق الكل يشكو، الكل يطبل ويزمر ويجمل ويقول بأنه استنساخ لتجربة رائدة ناجحة في الهند، من شأنها كذلك أن تلائم وسنعمل على موائمتها للنموذج المغربي وكل تلك الأشياء التي تقال. وبين أساتذة يظهر بأنهم يعتبرون الوزارة عدوا لهم، ووزارة تظهر بأنها تعتبر الأساتذة هم عبء عليها وعلى ميزانية برامجها، وبين تلميذ مشتت وآباء يتقاتلون مع لقمة العيش. أي أننا أمام توهان حقيقي، أي أننا أمام أناس يأتون ليعطونا تعابير جمالية شعرية رائدة. أتعلم ما معنى الريادة وماذا نقصد بالريادة وما هي الريادة ومن عليهم وأي دول يجب أن تسمي مدارسها بأنها رائدة؟ رائدة مقارنة بماذا؟ أرجوكم وهذا نداء من القلب، أنتم تعبثون بمستقبل أمة، أنتم تعبثون بمستقبل بلد. أيها السادة، افطنوا، لقد صنعتم منظومة بدون هدف. أيها السادة، لقد صنعتم منظومة تنتج معطلين ليس لهم حس إبداعي. أنتم تنتجون يا إما روبوتات يا إما معطلين. أيها السادة، الشاب المغربي في مرحلة أولى هو تلميذ، في مرحلة موالية هو طالب، وفي مرحلة أخرى نهائية هو عاطل. هو شاب لا يخرج إلى الشارع مشتت الذهن، ينظر إلى نفسه على أنه إنسان له شهادة أكاديمية جامعية، وفي المقابل لا يفعل بها شيء، مجرد كرتون. أيها السادة، عيب عليكم. أيها السيدة، أنتم تصنعون جيشا من العجزة بين أناس لم يذهبوا في مقتبل العمر لتعلم حرفة، لأنهم صدقوا كذبة أن لهم الحق في الشغل إذا كانت لهم شواهد. فهم الآن لم يبنوا عضلات للأعمال الشاقة، ولم يتعلموا حرفة، ولم يعطاهم دبلوم يشغلهم.
أيها السادة عيب عليكم. أيها السادة ذنوب الشباب على أكتافكم. أيها السادة ذنوب عائلات وأسر وانتظارات على أكتافكم. أيها السادة كفاكم. أيها السادة نحن ندمع لشبابنا وأهالينا ولأنفسنا ولإخواننا ولي. أيها السادة أنتم لقد جعلتم من التعليم المغربي كالقمار، لقد جعلتم منه مغامرة بدون هدف. أيها السادة لقد صنعتم متاهة وليس منظومة تعليمية. أيها السادة عيب عليكم. أيها السادة دموع الفقراء، دموع من صدقوا الدستور وآمنوا بالدولة والمؤسسات وبحقوقهم عليكم. أيها السادة عيب عليكم، أنتم تقتلون وطن. أيها السادة أنتم لم تعلموا حتى الناس بمناهج هكذا تخرج الإبداع من الإنسان حتى يصبح لنا كتاب وفنانون وأدباء وشعراء ومحللون سياسيين أيها السادة عيب عليكم. أيها السادة لقد صنعتم الفراغ. أيها السادة أنتم تبدرون الميزانيات وفقط. أيها السادة ليس هكذا نتعامل مع الأوطان. أيها السادة ليس هكذا نجزي الشعوب الصابرة، ولأن خير الصابرين من الشعوب والله إن أراه أنه شعبنا.